السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ بخير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الفيديو خارج الدولة، غادا الامارات ان شاء الله باذن الله. شوفوا المنظر، شوفوا الشتا شحال زوينه. انا عزيز عليا الشتا، الله يرحمنا برحمته. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. انا دابا غادا شاده الطريق المطار. شوفوا الاجواء شحال زوينه. انا هنا قريبه نوصل للمطار. شوف شوفوا شوف، انا كتعجبني الشتا. هنايا سحات شوية ما بقاتش. الدخلة ديال المطار. دخلنا terminal 2. كان واحد الجو زوين، واخا كاينه الشتا كاين واحد الجو زوين. هنايا غاديين ندخلوا ان شاء الله. الجو ديال الشتا كيكون زوين، شكون بحالي عزيز عليه الشتا. هنا دخلنا لداخل، غادي للبوابه ندفعوا ال bagage. هنا طلعنا الفوق في اسانسور فوق. هنا كنتسناو في البوابة. هذا عندي انا ممر السعادة. كيعجبني هذا الممر، انا داخله للطياره صراحة ممر السعادة هذا. الله يسهل على اي واحد اللي بغى يسافر ويمشي لاي دولة، الله يسهل عليه. هنايا طلعنا للطياره. هنايا قلعات الطيارة. شوف المغرب، الخضوره الخضوره، شوفي ما شاء الله شحال زوين. هنايا السحاب كيبان زوين المنظر صراحة، واحد الاحساس لا يوصف. هنا دخلنا للبحر، جيت البحر. شوف شوف البحر، شوف البحر، بخيرات. هنا وصلنا للمطار، المطار ديال تركيا. كان عندنا l'escale، درنا l'escale في تركيا، داخل المطار ديال تركيا هذا. هنايا جيت البوابة، وصلنا للبوابه. هنايا غنمشيو. هنا جينا الامارات، وصلنا للامارات، نزلنا من الطيارة وركبنا في الباص. انا غادي ركبنا في الباص، غادي ندخلوا للمطار. هذا المطار ديال الشارقة. هنايا كندخل نتسناو في الباكاج. هنا تلاقينا مع اختي وجات عندنا باش دينا. حنايا غاديين ان شاء الله في الطريق نوصلوا بالسلامة. كان الجو زوين الصراحة، وطاح واحد شوية ديال الضباب في الطريق. انا غنخرجوا من المطار. حنا غادي شادين دابا الطريق، هو الضباب طايح بزاف. غاديين ما كاينش البرد، ولكن الضباب طايح ما شاء الله. الناس بزاف واقفين في الطريق ما قدوش يكملوا. هنا دخلنا جينا لشيشه بترول، خدينا عصير، خدينا شي حاجة ناكلوها. غنطلعوا الطوموبيل نكملوا الطريق. هنا وصلنا المدينة فين ساكنة اختي. اختي ساكنة في الفجيرة في الامارات. غادي نشادين الطريق ان شاء الله للدار. كان الجو زوين. وصلنا عيانين مع جوج طيارات، تكون واحد شوية تعب. الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. كنتمنى تدعموني وتشوفوا هذا الفيديو وتقولوا لي التعاليق ديالكم واش عجبكم ولا ما عجبكمش. ان شاء الله ندير لكم جولة في الامارات ان شاء الله. صورت لكم غير شوية. انايا قريبه نوصل البيت. هنا البنات طلعت للبيت، طلعنا للبيت وفطرنا نعسنا شوية، هبطنا دابا تغدينا في واحد المدينة اخرى كيقولوا لها سميتها خرفكان، زوينة حتى هي زوينة الدخلة ديالها. كل المدينة وحاكم عليها شيخ. حنا اختي ساكنة في الفجيرة وهذه سميتها خرفكان. الجو زوين بحال المغرب، كانت الشتا عندهم. هذا محلات ديال العبايات ديال الذهب، كل حاجة وكل محل باش مختص. مجموعين هاد المحلات فيهم زوينين العبايات. هادو بنايات. هذا المسرح كيجيو فيه المغنيين. ديك النهار جا فيه ماجد المهندس، الساعة ما دخلناش، كان تذكرات سلاو. كيعجبني ماجد المهندس. هذا شلال وين يلا كيصايبوا في هادشي باقي ما كملوش. شلال زوين. هنا حدا غيدير واحد المغارات زوينين. هنايا الالعاب ديال الدراري الصغار. هنا جينا لواحد المطعم ديال السمك زوين. كنتمنى هاد الوريده تعجبكم، هديتها لكم كاملين. وهنايا حطوا لنا السمك، شوفوا ما شاء الله. هنا غنتغداو. مرحبا بكم معنا البنات. وهنا جينا الكورنيش، تمشينا شوية. زوينين هادو ديال الماء كيشعل فيهم الضوء، كيدير واحد المنظر زوين. هذا الكورنيش زوين، هذا الكورنيش ما قدرتش نمشي اللي بغيت نصور لكم واحد المنظر اخر زوين. ساعيا ان شاء الله دابا نصور لكم تشوفوا. هذه بلاصة ديال الضوء دايرين الاضواء، هذه بلاصة خاصة. وهذه هنايا حتى هي. ونتمنى البنات ما تنساونيش بلايك والمشاركة وتعليق زوين بحالكم. نتمنى لكم التوفيق ومع السلامة البنات.